ايه رأيكم في صينية الجلاش القمر دي؟ صينية جلاش باللحمة تحفة وكريسبي جدا. بصوا القطعة منها عاملة ازاي، تحفة ومورق وجميل قوي ومقرمش. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. نعمل اللحمة العصاج بأسهل وأحلى طريقة. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. هنعصج اللحمة ازاي. عندي نص كيلو لحمة مفرومة، طماطمايه، قرنين فلفل رومي، لو عايزة فلفل حامي حطي، ورق لورا، جايبه 4 بصلات، 2 صغيرين و2 كبار. اللحمه العصاج بتحب البصل لان البصل بيبقى مسكر وبيخلي اللحمه طعمها مسكر، وملح وفلفل. وهنا في الصينيه حطيت سمنه وزيت. نشرت كده البصل بتاعي على السمنه والزيت، وهقوم نازله باللحمه على طول ما بيتشوح. نزلت باللحمه على طول، طبعا هي مجمده شويه. نزلت بورق اللورا، بصوا طبعا اللون بدأ يتغير. اول ما لونها كده يبدأ يتغير بشرت بقى هنا طماطم وفلفل. عايزه اقول لكم الطماطم والفلفل، الطماطم بتديها لون احمر حلو كده، والفلفل بيديها تسكيره حلوه قوي مع البصل بقى. دي احلى وصفه تعصيج للحمه العصاج، حلوه قوي. تعمليها في مكرونه بشاميل، تعمليها في رقاق، جلاش، بطاطس محشيه، مسقعه، اي حاجه بيتحط فيها لحمه عصاج اعملي الطريقه ديت، سهله جدا وبتديكي. يعني انت بقى ايه الطريقه قبل كده وجربي الوصفه دي. البصل والطماطم والفلفل بيدوها طعم حلو قوي، وفي نفس الوقت بيزود لك الكميه. الاهم من تزويد الكميه الطعم بقى. هنسيبها بقى شويه على النار كده تاخد وتدي مع بعض، وبعد كده هنزل بالملح والفلفل. هنزل بقى بالملح والفلفل، بدأت تشرب ميتها. هي اللحمه العصاج ملح وفلفل بس، لان التوابل الكتيره بتتعب. نحط بقى بهارات، لا في ناس بتحط بهارات لحمه وفي ناس بتحط كزبره، انا بفضل بس الملح والفلفل. تمام. اقلب بقى كده. لسه طبعا عايزه تنشف شويه كمان على البوتاجاز، لسه فيها ميه. اول ما تشرب ميتها تبقى هي كده خلصت معايا. وبكده اكون خلصت معاكم اللحمه العصاج. حطيها بقى في صينيه مكرونه بشاميل، رقاق، جلاش، بطاطس محشيه، مسقعه، مكرونه بالصلصه، طاجن، تمشي في كل حاجه. استنوني في الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله. دلوقتي بقى صينيه جلاش، جبت لفه جلاش، وهنا 3 معالق سمنه على معلقه زيت، وهنا بيضه على نص كوبايه لبن وملح وفلفل، وهنا اللحمه بتاعتي، وهنا الصينيه. هقلب اول حاجه السمنه كده مع الزيت، واحاول ان انا اسيحها، او ممكن اسيحها على النار عادي. تمام بالشكل ده كده. همسح بقى الصينيه دي، صينيه وسط كده بحب اعمل فيها الجلاش. صينيه البيتزا دي بتبقى حلوه قوي في الجلاش. واخد ورقتين واحطهم، وبين كل طبقتين مسحه سمنه. حطيت ورقتين، وبعد كده حطيت سمنه، وبعدين ورقتين جلاش تاني وسمنه، وورقتين بقى، واقوم حاطه اللحمه بالشكل ده، واقوم بقى مكمله بنفس الطريقه. بصوا بقى ده كده بعد ما خلصت كل لفه الجلاش. طب الاطراف اللي بره ديت هتنيها وانزلها تحت، يعني هتنيها وانزلها من تحت في الصينيه. بقت بالشكل ده بعد ما دخلت الاطراف تحت الصينيه. هقطعها بقى، ممكن اقطعها مثلثات او مربعات. انا هقطعها مربعات. قطعتها بالشكل ده. همسحها مسحه بالسمنه تاني، وبعد كده هحط بقى عليها البيض واللبن، وادخلها في الفرن
على حرارة 180 مسخناه قبل كده. هنزل بقى بالبيض على اللبن بالشكل الجميل ده، واحاول اوزعهم بقى برضو علشان كل الاماكن يوصل لها البيض واللبن. وعلى الفرن على طول. اسهل صينية جلاش ممكن تعمليها، بتبقى كريسبي وجميلة. عايزاها تبقى طرية شوية تغطيها 10 دقايق بس، هتبقى جميلة معاكي. بصوا الجمال، تحفة تحفة تحفة. هندخلها بقى على الفرن. وبكده اكون خلصت معاكم صينية الجلاش. استنوني في الفيديوهات اللي جاية ان شاء الله.